هاد البياسه هادي سميتها tendeur. هاد ال tendeur هذا كيركب في l'alternateur. هذا الى ولا فيه الجو بحال هكذا كما تتشوفوا، كيدير لنا واحد المشاكل كثيرة في السياره. من بين هاد المشاكل هادي هو ان ديك السمطه اللي كيطونديها هاد ال tendeur هذا كطيح لينا، وهي اللي بسببها كيشعل عندنا ديك الضو تاع ال batterie في الطوموبيل ديالنا. هذا الدور ديالو شنو هو؟ الدور ديالو مهم بزاف، غادي تتابعوا نوريكم فين تيركب بعدا وديك الساعه، وغادي نشرح لكم شنو كيوقع بسببه، شنو كيوقع. كما كتشوفوا الاخوان هنا، هذه هي الجلدة ديال l'alternateur او l'alternador، بالاسبانية كيقولوا له l'alternador. هذا الدور ديالو الا مشات تحت هاد الكروه هادي، ما كيبقاش ال batterie كيتشارجا، وبالتالي كيتشعل عندكم الضو تاع ال batterie في الطوموبيل ديالنا. اذا هذا كما تنقول لكم، هذا اللي كيطونديه، الا مشات طاحت لك في المرة الاولانية هذيك الكروه، خاصك تبدل هذه البياسه كامله، حيت الا خليتيها غتقدر دير لك مشاكل كثيرة في السيارة ديالك. من بين هذه المشاكل هذه هو ان دابا ساعات كطيح، ولا ما مشاتش حتى طاحت، بعض الاحيان شنو كيوقع ليها؟ كتقطع وتتفرتت، وديك الفراتت غادي يدخلوا في واحد البلاصه، وهذيك البلاصة اللي غنوريكم دابا هي اللي غادي تقدر تسبب لكم في الموتور ديالكم كامل غيمشي في حالاته. اذا لا، اجي تشوفوا معايا فين بلاصة كيطيروا ديك الفراتت وفين تيحصلوا. شوفوا معايا الاخوان، ديك اللي كيزير سميتو ال tendeur هو هذا، هذا لاصقه فيه هاد الكروه هادي. هاد الكروه قلت لكم ملي كتقطع اشنو كيوقع ليها؟ كيطيروا الفراتت ديالها وكيجيو تحت هادي. تحت هادي كاين هنايا الكروه تاع الموتور. الكروه ديال الموتور الا مشات طاروا هاد الفراتت هادو كيلصقوا في ديك الكروه ديال الموتور. الكروه ديال الموتور هي la chaîne distribution، هي ديك la chaîne distribution اللي كنت وريت لكم في واحد la vidéo سابق. اش يوقع؟ ملي كيوصلوا لهاديك الفراتت كيكوانسيوها، وبالتالي كيمشي لكم اما ال réglage نتاع الموتور او لا كيمشي لكم تتقطع لكم ديك السمطه ديال الموتور، والسمطه ديال الموتور تتقطعات الموتور كامل كيمشي. خوتي، باش تحافظوا على السيارة ديالكم لازم ان هذا ال tendeur هذا منين تقطع لكم هاد الكروه هادي، حاولوا تبدلوا هاد ال tendeur مع هاد السمطه. ما تخليوش tendeur الاولاني اللي كان عندكم، لانه هو تيوقع فيه واحد الجو، وبالتالي يمكن ليه يتقطع لكم. الاخوان، دائما كما تنقول لكم، حاولوا ما امكن انكم دائما تراقبوا السيارة ديالكم كل صباح، تراقبوا السوائل ديال السياره، وماشي ما فيها باس مرة مرة الانسان يضرب شي طليله على السميطات. كاينه هاد السمطه هادي اللي قلت لكم واحد المره، السمطه تاع الموتور، وكاينه هذيك السمطه ديال l'alternateur. هذيك الا مشات تتقطعات الاخوان، راها ما كيبقاش يتشارج الموتور. هذيك الضوء الوحيد اللي في الاضواء الحمراء اللي ما خصناش نوقفوا، نكملوا السير ديالنا حتى نوصلوا. ولكن الا مشات تقطع السمطه، زولها وخلي ال moteur en marche حتى توصل عند ال électricien اللي عيريقل لك، اولا ال mécanicien اللي عيريقلها لك. كنشكركم اخوتي على المتابعة ونتمنى لكم التوفيق. اخوكم كريم الذي يحبكم في الله.